انسانه غداره. منو اللي غدرت محمد المدلول عافته على مود شخص ثاني؟ لا ماكو، يعني ما له، بس اغنية اجت جميلة، كلام ولحن جميل، اخذناها وغنينا. متاكد منا ابدا. لا ماكو وحده غدرت محمد المدلول. لا الحمد لله ماكو. تخاف من المدام لو؟ لا ما اخاف انا. اكيد؟ لا والله. تخاف من مرتك؟ لا ما يخاف من مرته مو رجال. هو هاي حقيقة يعني. والله. اذا ماكو هذا الموضوع، اريد اسمع مطلعها. الله وياك روحي له، كل شي بقلبك احكي له، ادخل بسرعة بالموضوع، احبك ما تقولي له، نفس ما كنت تحكي لي، اقعد بصفة واحكيهن، شنو سولفنا انا وياك، كلهن يما طلعيهن. الله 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 الله، عاش هالصوت.